السلام عليكم، شلونكم؟ هذا دواجن وقمح. شوف قمح صافي، والثاني شعير. اتجاه شعير واتجاه الثاني قمح، حتى اي واحد من الخرفان يريد ياكل الشعير، اذا يريد ياكل القمح، هذا احسن طريقة. وما ناخذ الحليب هم، ننطي الحليب للخرفان هم. بالصبح ننطي الخرفان للأمهاتهم، ما ناخذ الحليب من الأمهات حتى يسمنون، حتى بوقت نبيع الخرفان جسمهم فول لحم، يأكلون النباتات هم. وهذا هم شوف الشعير نظيف، بس الشعير غالي، طن يمكن ب600، ب550 هيك، والقمح أرخص من الشعير. هذا موجود بعراق، كيلو الشعير 500 دينار.